اول حاجة نشكر الجمهور هذا اللي حضر كامل، وانا ما خيبتش ظنه. يعني حبيت اليوم نرفع الراية الوطنية والحمد لله رفعت الراية الوطنية، وتحية الجزائر. حنا نخدموا على الجزائر، ما يخصنا والو، الحمد لله يا ربي. الحمد لله اللي عاوننا كبير وصغير، يعني الحمد لله يا ربي وحققنا الحلم هذا، وهذا الحلم ما جاش بالساهل.